يعطيكم العافية. اليوم بدنا نشتغل رابيل جيومتري. لكن cette forme c'est une ligne ما إلها أطراف تبعته s'appelle ligne. Cette ligne s'appelle droite. لكن droite ما إلها أطراف، فينا نحطها من أول الصفحة لآخر الصفحة s'appelle droite. Une ligne limitée en une seule borne. لكن ligne عندها طرف واحد ومن تاني مال مفتوحة فيك تطولها قد ما بدك s'appelle quoi؟ demi droite. Une ligne limitée par deux bornes. ليكو هيدي الليني عندها طرفين limitée par deux bornes s'appelle segment ou côté. لكن اسمها segment او côté. لكن لما بنقول segment معناتها عندها طرفين، بنقول côté معناتها عندها طرفين. طبعا الكوتي بنستعملها بالتريونغل، لكن دومي دروات عندها طرف واحد ومفتوحه من تاني مال. عندها السيمبول، مثلا السيمبول اللي لها لون هون دومي دروات بنكتبها هيك. السيمبول اللي لها بنحطها ببارونتيز، بنحط لها حرف دي ببارونتيز. بس تحط بارونتيز معناتها شو عم بقول انا؟ دروات. لما بقول دومي دروات معناتها من ميلي عندها هيدا الشكل دي، ومن ميلي التانية مفتوحة. لكن هيدي بورن مفتوح وهيدي وهون سيجمون. لكن هيدا الشكل بدل انه هيدي دومي دروات، هيدا الشكل بدل انه دروات، هيدا الشكل بدل انه كوتي او سيجمون، هيدا الشكل شو بدل انه سيجمون. لكن الرمز تبعولها اذا قال سواء دي اون دروات بده يكتبها بهيدا الشكل entre parenthèses دي. دي est une demi droite. هيدا الشكل للدومي دروات مسكره من ميلي مفتوحه من ميلي. دي est un segment. طبعا السيجمون بده يكون اجباري طرفين، ما بنقول عنها دي، بنقول عنها باسماء الطرفين اللي لها. معناتها عم نكتبها دي، شو بنكتبها؟ بنكتبها ا بي، بنكتبها سيجمون ا بي. لكن هون شو قلنا؟ دو دروات سو رونكونتر، معناتها هيدي الدروات دي 1 هيدي الدروات دي 2. هون دو دروات باراليل دي 1 دي 2. دي 1 parallèle des deux. Deux droites perpendiculaires. Hay droite, hay droite, D1, D2. Deux droites se rencontrent en un seul point. Deux droites séquentes et forment un angle droit 90 degrés entre eux s'appelle perpendiculaire. لكن شو اسمه؟ perpendiculaire. كيف الرمز لإلهم؟ D1 perpendiculaire D2. D1 perpendiculaire D2. لكن ايمت بقول عنا دروات، ايمت بقول عنا دومي دروات، ايمت بقول عنا سيجمون. اذا كانوا ملتقيين بنقطة واحدة، اساسا اثنين دروات ما بيلتقوا الا بنقطة واحدة. اثنين دروات ما بيلتقوا الا بنقطة واحدة. إذا التقوا بنقطة واحدة بنسميهم سيكونت. وبشو بيعملوا لي؟ forment des angles opposés par le sommet égaux. يعني بس يكون في عندي دو دروات سيكونت، مجرد ما انه يكونوا سيكونت معناتها صار في عندي دو angles opposés par le sommet égaux. هيدي الزاوية، الانجل شو معناتها زاوية؟ الانجل شو معناتها؟ هيدا الشكل s'appelle angle. هيدا الشكل s'appelle quoi؟ s'appelle angle زاوية. هيدي الزاوية بتعادل هيدي الزاوية، بنقول عنها opposé par le sommet. هيدي الزاوية بتعادل هيدي الزاوية opposé par le sommet. الزاوية يعني angle. des angles opposés par le sommet. أي اثنين دروات سيكونت اجباري في عندها angle opposé par le sommet. اي اثنين كوتي سيكونت اجباري في عندهم دو angle opposé par le sommet. اي دو دومي دروات سيكونت عندهم دو angle opposé par le sommet. لكن هيدي angle
وهيدي الانجل بنسميها انجل اوبوزي بار لو سومي ايجو A1 ايجال A2. يعني نفترض ال A1 10 هون شو بدها تطلع 10. البي 1 والبي 2 كمان اوبوزي بار لو سومي. هيدا انجل وهيدا انجل. هاي الزاوية وهاي الزاوية اوبوزي بار لو سومي. مثلا تيكونوا هون 170. هيدي اذا كانت هاي 10 هاي 170 وهيدي قد 170. لكن اثنين دروات ما بيلتقوا ابدا سميهم دروات باراليل. اثنين دروات 50 بس شو في عندهم فارم اونتر ان اونجل دروا. شفتوا هون في عندها 90 درجه. بس يكون في عندها 90 درجه شو بصير بقول عنهم اثنيناتهم دو دروات بيربونديكولير. دي 1 بيربونديكولير دي 2. دي 1 باراليل على دي 2. عم ننتبه؟ هيدا الافكار الدروات اللي موجودين معنا.